سلام متبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وحاله تعرفوني اليوم يا اختي بحال يلا تزاديت من توتون يا اختي ديال فوزيه. واحد العويمه عمت ما نعاودش لكم في واحد السبا غير ديال العيالات، داكشي classe شارع المقاومة. دابا نقول لكم فين نكمل الفيديوهات. عومه عمت ما نعاودش لكم، الصابوناج، les gommages ديال ال fraise، les gommages هذيك اش كتقولوا لي هذيك كنسى عليها شي حاجة رواية وحق الله خرجت. وهنايا كاينه بلاصة ديال جابوا لي عويصير، داروا لي العود، مصوبين هاد البلايصه هادي فين كتلبسي حويجاتك وداك الشيء. ما نعاودش ليكم داكشي classe classe classe. تهلاو فيا، ما نقولش اشنو داروا عليا، ما نعاودش اشنو داروا عليا. هادو حويجاتي، يلا غنبدل حوايجي، شكاكيرتي فيها بيجامتي فيها كلشي، دايرين كلشي هنا اللي بغيتو، دايرين واحد الثمن واعر خيالي. دابا سالينا العومه، دابا غنديرو pédicure médicale، les produits bio، حنا اللي مصايبينهم، les produits bio مصايبينهم بيديهم. دابا غادي تنقي لي رجيلاتي. اليوم جبت صاحبتي السبا دلاله اللي كاين في شارع المقاومة حدا هيئة المحامين، وهنا غتطلعي الطابق الاول غادي تلقاي واحد السبا ديال الخيال عملنا فيه واحد العومه دايزه الكلام غير 99 درهم. تخيلوا معايا غتعيشي واحد البرجوازيه الخيال. شوفوا الصالون شحال غزال، تخيلي معايا faux ongles غادي تصاوبيهم غير 40 درهم، والشفران واعرين كيحمقوا 40 درهم، ال soin عندهم رخيص، والبروتين 300 درهم. عرفتي ما يمكنش الاثمنه اللي دايرين. اما الحمام لا دخلتوا ليه الخيال، واحد الراحة النفسية كتدخلي تما كتحسي براسك تعومي في السبا غزاله، كتحسي بالراحة النفسية والله القاسم الارهاق كله كيمشي. صاحبتي ناضت من فراش المرض جبتها هنا، قالت لي عرفتي كل فين ما كتفكرني كتقول لي شكرا هين على السبا اللي ديتيني ليها، راه دي ليها صاحبتك ماماك شي ضيفه جات عندك غتبقى ترحم لك الوالدين عليها. وغزاله فيها. شوفوا بغيتو تصبغوا شعركم، تصوبوا ضفرانكم، ديري اي حاجة في l'esthétique كتلقاي هنايا، ديري la cire وتدخلي تعومي وتخرجي وديري brushing وتصوبي les faux ongles، ديري manucure pédicure اللي بغيتيها. وعندهم les packs، عندهم بزاف ديال les packs دايرين برومو خطيرة ديال زهل الكلام. برومو يعني غتقولوا صالون في هذا الموقع ديال هذا الثمن ما غاديش توقعوا الاثمنه اللي دايرين. وعادي يا اختي السبا كي دايرة، ما يمكنش داكشي كيحمق البنات. لا خاصكم تكونوا صحاباتي تماك، انا بغيتكم تمشيو قولوا لا من طرف هند باش تهلا فيكم. شوفوا الحمام ديالها كيبدا فيه gommage و savonnage وهادشي كامل 99 درهم. وال peignoir من عندهم، ما تحتاجيش تجيب معاك الفوطه، جيبي غير ال matériel ديالك باش تعومي وحوايجك. والجليسه بعدا باش كيكرموا ليا ال clients في كيجيعوا عندهم، خاصكم تشوفوا الجليسه كي دايرة. اجيو ندخلوا هاد la salle هادي ديال épilation، وعندهم هذيك lifting colombien حتى هي اللي بغيتو ديروها. شي هنا كديري la cire complet غادي لي 150 درهم promo complet. داكشي غزال البنات، غزال غزال. شوفوا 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 الاجواء فيه شحال فنه، انا حماقيت عليه. سبا دلاله هذه السمية ديالو في الانستغرام وفي التيك توك. وهنا غندخلوا la salle ديال الماساج. هنا حبيبه ديال الماساج ديال lifting colombien، كتقادي المؤخرة الفورمة ديالك، العضلة النائمة كتفيقيها وكديري هنا كاين ال soin، كيديروا ال glaçage، microblading، اي حاجة في هاد البلاصة. والماساج البنات ما نعاودش لك، كنتي بغا ديري سبا تعومي حمام وديري معاه ماساج راه ديريه ب 150 درهم. واجيو ندخلوا واحد البلاصة اللي زوينة غتعجبكم مكالميه. هنا في كتبغي قبل ما تدخلي تعومي كتبدلي هنا، وفي كتسالي العومان كتدخلي تما كترتاحي وكتلقاي موجدين لك اتاي ديالك والحلوه والعصير والماء. هادشي ديما كيكون عندهم، اي cliente جات غتلقى هاد الطبلة محطوطة. وهنا غندخلوا الحمام اللي وجدوا لصاحبتي. شوفوا معايا الحمام كيف داير، غزال غزال غزال. بعدا هاد الجلسة اللي غتجلسها على البرودة اللي فيك غتحيد، كيوجدوا لك التبريمه اللي كيصاوبوا التبريمه هما اللي كيصاوبوها على حقها وطريقها بقوامها، اللحم كيخرج رطب. شوفي لي اختي، عرفتي واحد الروايح شحال فنين عاطين ما نعاودش لكم عليهم. والجلسه غزاله تعومي تحيدي الارهاق ديال العام. وهادشي اللي قلت لكم غتلقاوه محطوط في غادي تخرجوا من الحمام. شوفي يا اختي، شوفي الناس ديال الجود والكرم، وكتكاي تما كترتاحي تو كان تحيدي السخفه ديال الحمام. واجي نوريكم الحمام اللي وجدوا ليا انا كيف داير. غزال البنات، عرفتي ما عندهمش VIP ولا royal normal، حمام واحد عند ال client كامل. اما العروسة والنفيسه كيتهلاو فيها بزاف. شوفوا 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 الحمام اللي وجدوا لي، ما نعاودش لكم البنات، داكشي غزال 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 بزاف. التبريمه كي دايرة، واحد الريحة الفنين العطاو الغزالين. انا ما جبت والو، كلشي من عندهم قضيته الصراحة، كلشي من عندهم ما ندمتش. غنخليكم numéro التليفون، قولوا لها انا من طرف هند وغادي تهلا لي في ال client ديالي، ومرحبا بكم. الدريات كلكم اللي كتسولوني على الصباغه ديال فرنسا اللي كانت عطات لي بنت عمي، كانت عطات لي جوج بواطات. البواطه الاولى صبغت بها شي 4 شهور دابا، والبواطه الثانية ها هي. شو على لون كتعطي، شو على لون كتعطي، ولكن راه شي حاجة واعرة. شتيها هاي حتى هي L'Oréal Paris، ولكن هادي فيها تويشات، فيها واحد السيروم، فيها واحد le gel واعر للشعر، واحد السيروم فيها واعر، واحد الزويت، فيها هاد الماسك. شتيها هانتي حكيم. يلا رجيلاتي ما نعاودش لك تحكوا مساكن بالقديمات وكلشي. الصيف اصلا ضروري تلبسي مايو عاد. كي دايرين لاباس عليكم، كي دايرين مع الصحة. المهم اللي بغى يعوم عومه ملكية ورجيلاتك المهم اش غنقول لكم، شي حاجة VIP، اللي بغات شي حاجة تدخل عندي privé، راه ما نعاودش لكم ونقول لها بالتفاصيل ونعاود لها كلشي. درت واحد العومه انا هنايا بحال يلا تزيدت من كرش امي قسما بالله. دابا غنصوب manucure pédicure رجيلاتي، صبغت شعري هنا، صوبت شعري هنا، كلشي pédicure manucure. دابا سالينا العومه، دابا غنديرو pédicure médical، les produits bio، حنا اللي مصايبينهم، les produits bio مصاوبينهم بيديهم. دابا غادي تنقي لي رجيلاتي. سلام متابعين ديالنا، كي دايرين لاباس عليكم، كي دايرين مع الصحة. انا راه صايمه اليوم بسبب عيوسرا بنتي، قالت عيطات لي واحد مسكينه قالت لي ماما انا راه كنتسحر، قالت لي وصومي وخا صحتك والدواء. المهم انا صامت اليوم وبردت غدايدي، دعيت اللي على بالكم، دعيت دعوتي ما كدوش على 24 ساعة 24، ودعيت على صحتي بالشفاء يا ربي. ودابا راه كندير معكم هذا الفيديو، راه باقا نص ساعة ويودن. كلشي شريناه. فيا قاعدة انا حكاكت الاقامة، اي مناسبة كنلوح داكشي القديم وكندير اقامه جديدة. وهذا الشيء باش نفطر مع عند مسلم حدا ريزيطانيا، كاع ولاد البلاد والناس بزاف كيعرفوه، كيبيع حلال حدا مدرسه الحلو en face مع اميستا. هذه الثومه، شوفوا الخيزو كيدير على مديناتو. هنايا خدينا بطيخه، سويهله، العنب، العنب الكحل والعنب الابيض، النعناع، الفقوس كنبغيو نديرو عصير ها هو. وهذا غا فطوري من بول. مشينا لكيس لقينا الرواح كطيح عليه كرواسه ما كايناش في كيس، مشينا لبول خديت من عندها باريزيانا واحد جوج شنيكات وجوج فوريات وجوج كيكشات. انا ما كنعرفش نقولها، راه هما هادو les femmes، اش كتقولوا لهم نتوما؟ هادو جوج فوريات وهادو لا les كيكش، نشوف هما كنعرف. ها هم خديت جوج، شنو هما الاخرين هادو؟ والله ما عرفت باش نفطر الفطور ديالي. سبحان الله، هادو petits pains fourrés وجوج، هادو هو فطوري. وهنايا اختي عاوتاني هنا شنو؟ هنا المشماش والخوخ وما عرفتش شنو اخر، كلشي تقدينا كلشي. باقينا دابا واحد المرة دومونديت على تصوبيه البطبوط، وهادشي اللي كاين. البنات بلا شك كتسائلوا فين جابتكم مريم شانيل اليوم. جبتكم القاعة الاسمر والكالات ديال الحسنة. كلكم كتسولوا امتى غدير لينا حسنه الكاله، غتكوني ان شاء الله، ان شاء الله نهار 15 شهر 6 في قاعة، نفس القاعة، قاعة رياض الاسمر اللي en face مع مازيراتي. غيكون معنا النجم الشعبي المهدي الرحالي واشرف علام زهير الغالي. غتكون نايضه، غتكون 100% نسائية. وبالنسبة للماكله حسنه، الماكلة غيكون في l'entrée عندنا في الاستقبال تمر وحليب، غيكون السواري والعصير، واتاي والحلوه والدجاج سفور مناضه والخير في محلكم. وبالنسبة للثمن؟ الثمن 170 درهم. 170 درهم. نسائية 100%. وتبارك الله الكالات ديال الحسنة قالت لي عندك ناس راقيين، ناس منظمين، واخا كتكون عامرة كيكون كلشي منظم، كلشي جالس، كلشي منظم، ناس كتمشي فرحانة. هذا هو الاهم عندي، ان الانسان كيمشي فرحان من عندنا من la salle. الحمد لله. بانوا لي في التعاليق الناس اللي حضروا الكالات ديال الحسنة. موعدنا يوم نهار 15 الساعة على الساعة مع الجوج ان شاء الله حتى 9 في قاعة رياض الاسمر. اجيو معايا دابا غادي نوريكم العنوان. بالنسبة لقاعه الاسمر كتواجد في كازا عين السبع، جات مقابله مع الشركة ديال مازيراتي. شوفوا معايا هانتوما، غنخرج على برا باش تشوفوا الناس. اي سؤال، اي استفسار، بغيتوا localisation، تواصلوا معايا على الرقم اللي كاين على الشاشة، او تواصلوا مع حسنه. ومرحبا بكم. ها هي مازيراتي راه مقابله معها قاعة الاسمر، ما عندكمش فين غتلفوا. ومرحبا بكم.